Le deuxième cours d'électricité, c'est le montage en série, le montage en parallèle, يعني التركيب على التوالي والتركيب على التوازي. بالنسبة لهذا الكور غادي نخلي لكم لو لين ديالو بليس واحد لا سيري ديكزارسيس حاولوا تخدموها وغادي نشوفوا التصحيح ديالها فيديو اخر. بالنسبة لهاد لي دو تيب دو مونتاج غادي نبداو اولا بلو مونتاج اون سيري، غادي نتعرفوا على لي بروبريتي ديالو انطلاقا من هاد ليكسبيريونس. اذا هنايا كانت عندي في الاول هاد السيركوي فيها اون سول لومب، في ليتاب الثانيه زدت اون دوزيام لومب في ميم برونش، وفي ليتاب الثالثه اون ديفيس يعني كنحيدو اون لومب. اذا هنايا فاش كنزيد اون دوزيام لومب كنلاحظ بان ليكلا بان الاضاءه ديال هاد لي دو لومب قليله بارابور لداك ليكلا ديال اون سول لومب. الا زدت عاوتاني اون تروازيام لومب نفس الشيء عاوتاني غادي تزيد تقلال هاد الاضاءه. الا حيدت اون لومب كنلاحظ بان هاد لا لومب ما غاديش تخدم، ولا الا كانوا عندي ثلاثه الا حيدت وحده فيهم ما غاديش يخدموا الاخرين. انطلاقا من هاد ليكسبيريونس كنستنتج لي بروبريتي ديال مونتاج اون سيري، سواء كنا مستعملين فيه اون لومب ولا نوتر ديبول. Alors en général, un montage en série, شنو كنلقاو فيه؟ Les dipôles sont branchés les uns à la suite des autres. يعني كل ديبول لا بورن ديالو مرتبط مع لا بورن ديال لو ديبول الاخر ainsi de suite. Le circuit est constitué d'une seule boucle. يعني هاد السيركوي هادي كتكون من une seule boucle يعني حلقة واحدة. Si l'un des dipôles tombe en panne, les autres ne fonctionnent pas. يعني إلا واحد فيهم ما خدمش راه حتى الاخرين ما غاديش يخدموا. باغ اكزومبل عندي هنايا اون لومب و ان موتور، الا ما كانتش خدامه هاد لا لومب يعني لا تحرقات ولا حيدتها هاد لو موتور اللي هنايا ما غاديش يخدم، ولا العكس يعني هنايا خدمت بدي لومب ولكن يقد ناخذ اي ديبول نفس الخصائص. لوردر دي ديبول نانفلونس با لور فونكسيونمون، يعني الا بدلت هاد لي دو لومب ولا كان عندي هنايا لومب موتور بديت هنايا لو موتور هنا لا لومب يعني ما عنده حتى تاثير على لو فونكسيونمون ديالهم. plus le circuit en série comporte de récepteurs plus le fonctionnement s'affaiblit. اذا كل ما كان هاد السيركوي فيها دي ريسبتور هنايا كل ما زدنا لي ريسبتور يعني هنايا كل ما زدنا لي لومب راه كيتقلل الاضاءه. كل ما زدنا باغ اكزومبل كان عندي هنايا دي موتور كل ما زدنا هنايا دي موتور غادي تكون داك الدوران ديالهم غادي يقلال. اذا هادو لي بروبريتي دان سيركوي اون سيري يعني هادي باش كيتميز ان سيركوي اون سيري. اذا ندوزو لو مونتاج اون باراليل ولا لو مونتاج اون ديريفاسيون نشوفوا باش كيتميز. نفس الشيء كنعاود نفس المراحل. اذا هنايا كتكون عندي واحد السيركوي اللي فيها اون سول لومب كنزيدو اون دوزيام لومب ولكن في اون دوزيام برونش يعني ما مرتبطاش هنايا يعني ما ماشي مع لا لومب الاولى في اون سول بوكل ولكن في اون دوزيام برونش. اذا حتى هنايا كنحيدو اون لومب وكنشوفوا واش غادي تخدم لا لومب الاخرى. اذا بالنسبه فاش كنزيدو لا دوزيام لومب كنشوفوا بان الاضاءه داك الاضاءه ديال المصباح ما كيطرالو حتى حاجه. الوغ كنقولوا لي دو لومب بري دو ميم فاسون يعني الاضاءه ديالهم بحال. الا خديت هاد السيركوي ما فيهاش اون سول بوكل فيها دو بوكل يعني فاش كنقول هنايا دو بوكل يعني حلقتين ولا كنقول دو برونش. فاش كنقول دو برونش يعني لا برونش هي اللي كتكون مرتبطه مع هاد لو جينيراتور. يعني نقد ندوز من الجينيراتور لهاد لا لومب الاولى ونقد ندوز مع هاد لو جينيراتور لا لومب الثانيه. اذا الا حيدنا هاد لا لومب واحد لا لومب الاخرى ما كتخدمش. انطلاقا من هاد ليكسبيريونس عاوتاني كنستنتج لي بروبريتي ديال دان مونتاج اون باراليل ولا كنقولوا ان مونتاج اون ديريفاسيون بحال. علاش كنقولوا اون ديريفاسيون؟ لان هنايا يعني فيه تفرعات فيه دي برونش. Alors dans un montage en parallèle باش كيتميز لو سيركوي constitué de plusieurs boucles يعني ما فيهاش une seule boucle ما فيهاش حلقه واحده ولكن كيكون فيها اكثر. Le fonctionnement des dipôles ne dépend pas de leur nombre يعني هنايا شحال ما زدنا ديال هاد لي لومب راه ما كتاثرش على هاد الاضاءه ديال لا لومب الاولى ولا اون جينيرال كل ما زدنا ديال لي ديبول ما غاديش ياثر على لي ديبول الاخرين. Si l'un des dipôles tombe en panne les autres continuent de fonctionner يعني الا واحد فيهم
ما خدمش ولا بحال شي مصباح تحرق ولا هذا، الاخرين كيبقاو يخدموا، يعني الاضاءه ديالهم ولا لو فونكسيونمون جينيرال ديالهم واحد ما كيرتبط بالاخر. علاش هنايا؟ لان باغ اكزومبل الا حيدنا هاد لا لومب الاولى، دائما راه كاين واحد لا بوكل، كاين واحد سيركوي منين دايز لو كورون الكتريك. باغ اكزومبل الا حيدنا هادي، يعني غادي يدوز عاوتاني لو كورون في هاد لا برونش، وبالتالي راه غادي تخدم هاد لا لومب. ماشي بحال سيركوي اون سيري، يعني الا حيدنا هاد لا لومب لو كورون الكتريك يعني ما كاينش منين يدوز، بحال لي هاد السلك قطعناه، يعني بحال هاد لو كوندكتور ما كاينش فين يدوز لو كورون الكتريك، وبالتالي ما غاديش يخدم، ما غاديش يخدموا لي زوتر ديبول. ما هنايا دائما كتبقى واحد لا برونش اللي مرتبطه مع الجينيراتور، وبالتالي كيبقى منين يدوز لو كورون الكتريك. اذا بعد ما تعرفنا على لي بروبريتي دو شاك مونتاج اون سيري و مون باراليل، اذا نقدروا دابا نقولوا بان دون اون ميزون تو لي زاباري سون مونتي اون باراليل. يعني في المنازل ديالنا راه لي زاباري كاملين سون باراليل. علاش؟ لان الا ما خدماتش وحده من هاد لي زاباري، يعني ما كتاثرش على لي زوتر زاباري.